المشاهدين أينما كنتم، وأسعد الله مساءكم بكل خير ومحبة، وكل عام وأنتم بألف خير وتحقيق الأماني إن شاء الله. حلقتنا اليوم جولة في مدينة ألعاب العزيزية. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. عليكم السلام ويامس، كل عام وانتم بخير، صحة والسلامة للجميع إن شاء الله. والله أجواء جميلة جدا، وقضاء العزيزية من الأقضية الأمان، وتشوفين هاي مدينة الألعاب العزيزية اللي تضج بأهالي قضاء العزيزية بكافة طوائفهم، تشوفين الفرحة تملي وجوههم، هاي السعادة إن شاء الله تدوم على العراقيين جميعا وعلى محافظتنا واسط وعلى قضاءنا الحبيب العزيزية إن شاء الله. أنا لا أنطق يا إن شاء الله، ما من يعطينا. إيه كنا قاعد ننطق العيدية ما ناخذ. تعرفين احنا الدخل الفردي، احنا خلينا نكون واقعيين من 10 وجوه، لا ما توصل للألف. والله امنيتنا ان هذا البلد يزدهر، العراق هو كونه بلد اقتصادي، بلد ان شاء الله يكون نحو الاحسن نحو الافضل، هو نريد نتمنى لبلدنا قبل كل شيء، الخير اذا اجى لبلدنا يجينا احنا كله. عمري ممنونين، شكرا. لا بالعكس. كل عام وانت بخير ان شاء الله، صحة وسلامه. الله يسلمك وعلى الجميع ان شاء الله. من وين جاية؟ والله من بغداد، مسيرين هنا. ليش عجب عايفه اجواء بغداد وجاية والله اجواء بغداد حلوة، بس هنا بعد احلى، ومسيرين على اهالينا ان شاء الله، بس احنا حاليا يم نسيبنا الكبير. الله يسلمك عيوني. شلون الاجواء بغداد؟ كلش حلوة. حلو. اكو امان والحمد لله، وكل شيء يعني متوفر ببغداد من منتزهات ومفتوحه وكل شيء ما شاء الله يا رب، بس احنا لين هنا مسيرين اهالينا هنا وجينا. يعني هم تشوفين اكو اختلاف بين العيد في الاعوام السابقة وهذا ايام؟ طبعا طبعا طبعا، يعني عام عن عام يختلف الامان والاستقرار، وان شاء الله القادم افضل. زين كم طفل عندك؟ 4. هاي بنتك؟ شو اسمك؟ رهب. يا صف؟ ثاني. حافظه نشيد؟ ايه. يلا. انت بيضة. انت بيضة وشقرة واحسن خدودك واشرب عصير. بعد طيارتي احبها من ورق اصنعه، طيارتي سريعة خيوطها رفيعة، اسحبها ترتفع وفي الهواء تنتفع، برأسها تميل ويل له طويل، تطير فوق رأسي بعد انتهاء درسي، تطير فوق رأسي بعد انتهاء درسي. بالتوفيق حبيبتي. لو قالوا ألف وسفة خال منين للأخوة انقطع شتفة. أهلنا سباع لو قالوا ألف وسفة خال منين للأخوة انقطع شتفة. الله يسلمك، رحم الله والديك. شلون تشوف هالاجواء بالعيد؟ اجواء حلوة هنا بالعزيه وراعه. يعني امنية تتمناها للشعب العراقي؟ الله ان شاء الله السعادة والامان للعراقيين. يعني انت من النوع اللي منطي عيديه وتاخذ عيديه؟ لا والله ننطي احنا، ماكو واحد ياخذ بعد كبرنا. زين ايش قد اكثر عيديه انطيتها؟ انطيتها 10 والتجي على 25 ادمغ. أيامك من العايدين، أسعد الله، أهلا بكم بين أحضان قضاء العزيزية، بين أهلكم ومدينتكم الثانية. يا هلا. شلون تشوف الأجواء بالعيد؟ أجواء العيد ما شاء الله، الجو لطيف وأمان موجود واطمئنان موجود، والناس فرحانة ومبتهجة بهذا العيد. والله الناس فرحانة. إن شاء الله، إن شاء الله يعم الفرح على العراقيين كافة. زين هم تشوف اكو اختلاف العيد عن الاعوام السابقة؟ هواي فرق. من اي ناحية؟ من ناحية الامان. من ناحية الامان، لانه الامان هسه العراق ان شاء الله بامان تام. قبل لا ما كان امان. لان كلمة اخيرة للشعب العراقي. اتمنى من الشعب العراقي انه يكونون قلب على، وانه ينظرون الى مستقبلهم. وان شاء الله المقبل خير ان شاء الله. توفيق حجي، تعبناك ويانا. بالعكس، انتم على الرحب والسعه، اهلا بكم في مدينتكم الثانية القضاء العزيزيه. يا هلا. ممنونه منك، ايامك سعيده. ايامك وانت بالف خير. صحة وسلامه ان شاء الله. ان شاء الله على الجميع. شلون تشوف الاجواء بالعيد؟ والله اجواء حلوة والحمد لله، وبوجود اهلها ان شاء الله طيبه. ويا من جاي؟ والله حاليا وحدي. ايش عجب الزوجة والاطفال وين؟ والله زوجتي البارحه، اليوم off استراحه. لان همك اختلاف العيد الاعوام السابقة عن هو شيء اكيد، كل ما تطور في شيء اكيد حلو. تطور له دور. والحمد لله والشكر، good بعينك. انت من النوع اللي تعطي عيديه وتاخذ عيديه؟ لا والله انطيت. اكثر عيديه ايش قد انطيتها؟ والله 50. لمن انطيتها؟ الزوجة وجهالي. الله يحفظهم. الله يحفظك، الله والديك، تعبناك. كل عام وانت بخير. وانتم بخير. يا صف؟ رابع. شاطرة كتكوله؟ نص ونص. صح، شاطرة الكتكوله؟ نص ونص. نص ونص، لان حصلت عيديه؟ ايه. من اعطاك عيديه؟ بابا. من اكثر العيديه، امك ولا ابوك؟ بابا. قد الطاق؟ 5. 5، انا قاعد فيها بالنص ترى. زين، من جيت هنا هم اشتريتي بيها العطية بالبيت؟ لا، جيت لمدينة الألعاب ألعاب. زين، حافظه نشيد قصيدة؟ لا. زين، شلون هالاجواء هنا؟ حلوة لا؟ حلوة. زين، ايش لعبتي لعبت جيزانيا وهاي، لعبت وديلاب الهوا. اخذت الصور؟ ايه. انت ويانا؟ أنا وبابا. بالتوفيق ان شاء الله. شكرا. طيب، ايام سعيدة. ايام سعيدة. كل عام وانت بخير. وانت بخير. صحة وسلامه ان شاء الله. ان شاء الله. عندك شيء مشاركة؟ ايه. البيت عندهم شخص مفقود، واخذني القلم شوف ايش طلع عندي، راس حسين وهي جفوف عباس، وبعد نحر الرضيع البعده يدي، وكبدة الحمزة الطاح مهضوم، وضلع الزهرة عندي وهذا حدي، رجاء هسه احسب راس وجفوف ونحر وضلع والكبدة عندي، من تجمع هذني يصير الانسان، ركز على الشخص تلقاه المهدي. الله يخليك ان شاء الله. إلى هنا أعزائنا المشاهدين انتهت جولتنا لهذا اليوم، أتمنى أن نالت رضاكم، في أمان الله وحفظه ورعايته.